السلام عليكم ومرحبا بكم معكم مريم. اليوم غادي نشوفوا كيفاش فصلنا وخيطنا هاد الكارديجان عباية اللي هو ساهل ورائع جدا في الملبس وانيق. انا احتاجيت هنا المتراج ديال الثوب ل2 المتر، ولكن الا كانت السيده طويله فيمكن لها تستخدم 2.5 ديال المتر. كذلك احتاجيت 3 متر ديال الغيبون اولا ديال الدونتيل. والثوب اللي استخدمت هنا النوع ديالو هو الكريب. فإلا بغيتو تعرفوا كيفاش تقدات هاد العباية كارديجان فتابعوني للآخر باش نشوفوا طريقة الفصالة والخياطة. أول حاجة غادي نبداو بها هي أننا غنطوي الثوب ديالنا على 4، بحيث غتكون الجهة السفلية ديال الثوب هي الجهة اللي غتمثلنا الأمام لأنها كتكون مفتوحة، والجهة اللي كتكون مسدودة هي الجهة الفوقانية اللي كتمثل لنا الخلف. وغنجيبوا الباترون دو باز ديالنا وغادي نحطوه على الثوب ديالنا ونثبتوه بفنيتات. من بعد غادي نثبتوه بالحجر. علاش هنا ما نستخدمش فنيتات؟ لانه هنايا الثوب تيجليسي، والا كان الثوب تيجليسي من الاحسن اننا نتقلوه، من الاحسن يتقال باش ما يبقاش ينزرق لينا او لا ينحرف فاش نكونوا تنقصوه. بالنسبه للباترون دو باز غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. ومن اعلى نقطه في الكتف غادي نجيو نحددوا الطول الاجمالي ديالنا. انا درت الطول المرغوب فيه زائد 10 سنتيم. علاش 10 سنتيم؟ لانني بغيت التنيه اولا لوغلي ديالي يكون فيه 5 على 5 باش كتجي باينه كيف العبايات العاديين. ومن اعلى نقطه في الكتف كي قلت لكم غادي نحددوا الطول ديالنا وغادي نسطروا السطر ديالنا ديال الطول اجمالي زائد 10 سنتيم ديال لوغلي. من بعد غادي نشدوا لاكري ديالنا وغادي ندوروا على الباترون ديالنا حتى كنوصلوا للخط الورك ولا خط الحوض. من بعد غادي نشدوا المسطره ديالنا وغادي نصيلوا ما بين خط الطول وخط الورك اولا خط الحوض بخط مستقيم ما يجيناش فيه البومباج. من بعد غادي نطلعوا ب2 سنتيم ونصلوها مع خط الطول بالبيستولي باش ما يجيناش مجنح. يلا سير. بعد ما فرزنا الامام على الخلف تنحتفظوا بالخلف جانبا وكنجيو لجهه الامام او لا الامام ديالنا اللي كيكون مفتوح. غادي نجيو من جهه العنق، من العنق غادي ندخلوا ب5 سنتيم ونسطروها او نلاقيوها مع خط الحزام ونقطعوها هكذا.
وغادي نجيو للتركيز ديالنا وغندخلوا بجوج سنتيم وغادي نقادوها بالبيروكي ديالنا وغادي نقطعوها كذلك لان عمر القدام ما تيكون بحال الخلف. من ان الطريقه ديال الشرح تكون مفهومه. من بعد غادي نجيو الثوب ديالنا للمتبقي اللي هو 50 سنتيم وغادي نجيبوا الباترون دو باز ديال الكم اولا الباترون الاساسي ديال الكم. غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف كذلك. من بعد غادي نجيو نحطوه ونثبتوه من الجهه المسدوده ونثبتوه كما قلت لكم غير بشي حاجه اللي هي ثقيله لانه الا كان الثوب ديالنا حريري اولا كيغليتي اولا كينزلق فعليكم الا تثبتوه باشياء اللي كتكون هي ثقيله. ومن بعد نقطعوه باش نحصلوا على الاكمام ديالنا. هكذا كنحتفظوا دائما باللي باترون دو باز سواء للكم اولا السروال ولا حتى الكورساج يعني في الفوق تيسهل علينا دائما باش نخرجوا الصلاه ونختصروا الوقت دائما. على 5 القطع، جوج في الامام واحده في الخلف وجوج ديال الاكمام. دابا غنبداو عمليه الخياطه. غادي نخيطوا الكتاف هما الاولين. ما خيطنا الكتاف غادي ندوزو باش نخيطوا الاكمام اولا لي مونش ديالنا مع المراد المنتصف ديالكم نحطوه على الخياطه ديال الكتف. بعد ذلك نخيطوا الجوانب من اول الكم الى اسفل العبايه او الكارديجان. كما قلت لكم انا خليت في العطفه اولا التنيه اولا لوغلي 10 سنتيم وتنيت 5 على 5 وشديتهم فينيتات باش يجيوني متساويين وغادي نخيط لوغلي ديالي باش يجيني مقادد ومتساوي. L'information a été révélée aujourd'hui par des organisations non gouvernementales. L'autorité israélienne appelée administration civile doit se pencher sur d'autres dossiers demain, en plus de l'examen des dossiers de plus de 2000 habitations qui est prévu pendant ces 2 jours. Pour rappel, la colonisation est illégale au regard du droit international. Elle est considérée par une grande partie de la communauté internationale comme un obstacle à la paix. L'actualité de la région toujours avec le volet du terrorisme cette fois-ci. En Syrie, Raqqa, la capitale de l'autoproclamé État islamique est tombée. La coalition internationale anti-djihad. من بعد ما تنينا سنتيم على سنتيم في الخياطه اولا في لوغلي ديال الاكمام جينا هزينا الدونتيل ديالنا وثبتناه بفنيتات على طول العبايه مرورا بالعنق تكملنا الطول كامل وخيطنا يعني تثبتوا بفنيتات باش يسهل عليكم انكم تخيطوه ويجيكم قادد. كما كيبان لكم هذه هي النتيجه النهائيه ديال الكارديجان اولا العبايه كارديجان. نتمنى ان تنال اعجابكم تكونوا فهمتوا طريقه شرح وطريقه الخياطه وإلا ما فهمتوش شي حاجه كتبوها لي في صندوق الوصف ولا حبيتوا تواصلوا معايا راه عندي لاباج ديالي تابعه للقناه اللي هي مريم فاشن وكاينه عندي حتى مجموعه للخياطه سميتها مريم فاشن. نتمنى ان النتيجه تنال اعجابكم وتجربوا هذا الكارديجان لانه الصراحه كيجي رائع في الملبس وعد انه مستور وغزال وانيق كذلك. إلا عندكم انتقادات او لا تساؤلات خليهم لي تحت صندوق الوصف وخصوصا اذا كانوا انتقادات بناءه. ما تنساوش تشتركوا في القناه اذا عجبتكم القناه ودعموني بلي لايك ديالكم وكذلك تشجيعاتكم. خليت لكم الراحه وفي امان الله.